غنشوفها نور نور. لا. Coucou البنات، السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير عليكم؟ كلشي مزيان لكم؟ وحشة كبيرة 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 والله الا غبرت عليكم، ولكن راه توحشت صراحة فيديوهات، توحشتكم نتوما surtout. اليوم جايكم بواحد الوصفة ساهله ماهله محبوبه الكل صراحة، كل وحده فين ما خلاوها كتدخلها كتبان لها غير فيها. المهم اللي هي سباغيتي دايرها انا ان شاء الله بالكروفيت و les champignons. المهم راه كتجي خطيرة بلا ما نحتاج نشكرها لكم. هنا خديت داك ال bouillon ديال الكروفيت اللي القشور يعني ديالو، داك الماء خليته صفيته باش نزيدو عليه les pâtes. خديت les champignons، المهم خديت هنا البصيله، درت بصله كبيرة، درت معاها الثومه وشوية ديال المليحه وفلفل اسود وسكينجبير. كيعجبني انا ندير سكينجبير صراحة. وهنا ديتهم وجبتهم فوق المقيله مع زبيده وشوية ديال زويته بلديه. عاد زدت les champignons، هنا كديروا القدر اللي بغيتو. هنا خديت الشامبينيون معلب، كنتو ديروا ال frais اولا ديروا شو اسمه ال noir حتى هو كيجي زوين. انا اكتفيت بهادشي اللي عندي وخلاص يعني. المهم حتى هو راه تيجي زوين، غير هو ضروري خاصو يتقلى شي شوية. وهنا زدت الكروفيت، هنا درت القياس ديال نص كيلو ديال les crevettes، bien sûr مقشرين وداكشي منقيين، حيت قلت لكم داك le bouillon ديالو داك الماء انا خديته علاش؟ باش نزيدو شي شوية على الماء اللي غتسلق لي فيه les pâtes باش يبقى حتى داك النسمه ديال الحوت. صافي هنا ديتو وجبتو، راكم عارفين الكروفيت ما كياخذش بزاف ديال الوقت، غير زدتو يعني شي شوية ديك الجهد ديال 2 دقائق بحال هكاك حتى 3 ديال الدقائق راه مزيان. صافي خليتو شي شوية كيتقلى، عاد زدت عليه داكشي الاخر، حيت كيف ما راكم عارفين البصله راه تسنيتها شي شوية نزلت، عاد زدت عليها داكشي الاخر، ماشي يعني زدت نيشان داكشي عليها. هنا خديت واحد الماجي ديال الحوت، تقدروا يعني تكتفيو غير بالعطريه، mais انا كتعجبني. صافي زدتها شي شوية حتى هي عليها، وزدت داكشي شوية ديال المليحه ولا بزار اللي بقى ليا، مع ما درتش كلشي في الاول غير نسمت، ما عرفتش واش بانت ولا ما بانتش. المهم هادشي اللي كاين. وكيف ما قلت لكم ديتهم وجبتهم، ما انا ما كيعجبنيش صراحة في les pâtes ولا في الشعرية ولا في اي حاجة، المهم المعجنات ما كيعجبنيش ندير فيها الكركم، يعني ما كيعجبنيش ندير داك الخرقوم وداكشي يتبدل la couleur ديالو، حيت غندير la sauce blanche فخاص يبقى داكشي يعني هكذاك بيض. صافي هنايا زدت الكريمة ديال الطبخ، درت انا غير الصغيرة ديال 10 دراهم. صافي هي اللي جات قد جات، يعني جاتني العبار هو هذاك. كيف ما قلت لكم على حسب العناصر، حنا راه غير 3، ولكن تبارك الله راه ما قداتناش، راه ماشي ما قداتناش، ما شبعناش منها بقوة لي بنينه بزاف. المهم راه كتجي بنينه هي خلاص. واللي ما بغاتش دير ال crème blanche تقدر دير شو اسمه، دير la sauce béchamel. انا زدت ايدام، تقدروا ديروا الموتزاريلا، زدت ايدام حتى هو كيجي معيلك، راه علك ليا la sauce. المهم ما نقول لكمش البنات، هاد les pâtes هادي هاد السباغيتي جات خطيرة جدا. كانت معايا بنت اختي، وكنت غير انا وبنت اختي وصاحبتي، درنا واحد العشيوه رومانسية زعما، قلنا ندلعوا راسنا. وما نعاود لكمش، جات معيلكه وفنيونه وبنيونه بنيونه، اهم شي البنه. صافي هنا خليت ليا واحد شي شوية ديال les crevettes دوزتهم في الزبيده والمليحه والابزار شوية، درتهم يعني غير هذيك pour la déco، درتهم غير زعما باش نحطهم من الفوق وصافي، ما البنه كاينه هنايا. صافي درنا في الطبيصل داكشي ودرنا واحد المينيضه وصافي. المهم دازت عشيوه ماشي عشيويه، عشيوه دازت زوينة صراحة، دازت. المهم ضحكنا فيها وداكشي. دابا كنهضر معكم وكنتذكر la scène. صافي من بعد من مور ما تعشينا درنا واحد الجليسه زوينة، ما عرفتش اصلا واش صورتها ولا لا، واش غتصور لكم ولا لا. درنا نتفليكس ودرنا واحد الفيلم وجلسنا كنتفرجوا، وراكم عارفين خدينا دوك التقويتات زريرعه ورايبي وداك التخربيقات شدينا بهم الليل، عصرنا بهم وصافي. هذا ما كان، انا خدينا غير مناضه ودوزنا بها، وهادشي اللي كاين البنات. صافي البنات، المهم هنا دازت اللويله ديالنا، هي هذيك فرشنا في الارض لا عرفتو، وجلسنا تكينا وصافي. هادشي اللي كاين البنات. وهذا يوم تاني، ولكن هاد la vidéo هذا شوية قديم. غادي تلاحظوا بان الوليدات هنايا لابسين حوايج عاديين، بحكم يعني كان ديك الساعة باقي ما كاينش هاد البرد هذا بزاف. وهاد la vidéo صورته شحال هادي وقلت غنحطو ما حطيتوش. هنا كنا مخرجين غير الوليدات انا واختي، ودينا الوليدات المارينا هكا لعبوا كلاو داكشي، وصورت لكم. يعني انا ما كنصورش بزاف، اكثر شي يعني كنبغي نصور غير الماكلة وداكشي، ولكن كنقول بعض المرات ما كنلقاش ما نصور لكم، اللهم نصوري بحال هكا خريجات مع العائله. وكيعجبني انني نتقاسم معكم حتى الخريجات اللي كندير هكا مع دارنا شي مرات، مع انه من شحال هادي ما خرجنا ما حتى شي حاجة. المهم هنا جينا مارينا، كان واحد l'anniversaire je crois، ولا ما عرفت جات مع الهالوين وكان شي anniversaire je crois. المهم الوليدات عجبهم الحال، puisque ما عمرهم وقيلا شافوا هادشي كاع كامل، ما عمرهم زعما حضروا في مارينا في هادشي. حنا جينا غير بالصدفة، كنظن كان هالوين الناس شي وحده شي بنيته من البنيتات كان عندهم anniversaire، كانوا دايرين هذاك برجر، لا اسمه هذاك ديال Royal Donut، Royal Donut. صافي هادشي اللي كاين. بابا هنايا وبقينا كناكلو الاسماك. إله إله صافي صافي. المهم البنات، المهم كنتمنى ان شاء الله la vidéo يعجبكم. هنا البنيات فرحانين كبيدات، الله يحفظهم يا ربي، نور وغنى وليداتنا حبيباتنا كبيداتنا، الله يحفظهم لينا والله يصلحهم والله يخلي لكم وليداتكم وكل ما عز عليكم يا ربي.